إذا امتلأت الطرق بالمياه بسبب هطول الأمطار الغزيرة، ابتعد بقدر الإمكان عن الطرق المغمورة بالمياه، لأنها من الممكن أن توقف المحرك عن الدوران أو تتلف المحرك تماماً، أو تحدث ماساً كهربائياً في دوائر الأجهزة الكهربائية. إذا دخلت المياه في السيارة عند قيادتك على الطرق المغمورة بالمياه، اطلب من وكيل تويوتا فحص كل من وظيفة الفرامل، حالة تشحيم المناطق السفلية من السيارة، التغيرات في كمية ونوعية الزيت والسائل الخاص بالمحرك وجهاز نقل الحركة وغيرها.